قولي غتمشي. هو هضر وقول النمرة ديالك. سلام خالتي سعديه، شوفي ماما كتصايب كلشي، شوف كلشي فيديو خالتي سعديه، ها انت شوفي كلشي. وهضر، قول فين النمرة ديالك. دور دور. بلا ما ادور، واش انت حشمتي؟ دور. بلا ما ندور، هذا يجاوبوني. انا ماشي مشكل، شوفي. هذا la fameuse الصباغ العربي، وقول النمرة ديالك العربي. 06 30 44. قول النمرة ديالك. 06 70 43 07 83، 06 70 43 07 83. ما شاء الله، اللي عنده الخدمة ممتازه. معلم. على حسابنا، معلم garantie، اللي بغاة رافعين عتيق. اش من شنو سميت ديك البلاصة اللي ساكن فيها؟ عين عتيق. عين عتيق. عين عتيق. مرحبا بكم تمارة عين عتيق، اي حاجة بغيتوها، اي نوع ديال الصباغه، 23 عام ديال الخبره، ما عندي ما نقول، برافو عليه، والامان، والسيد محترم، حتى شي حاجة ما فيه لا بليه لا حتى حاجه، 10 على 10، والامان التام. خليوه في دياركم وخرجوا، ما تخافوا من حتى شي حاجه، ما شاء الله عليه. bye bye.